بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الجميل الرحمن الرحيم، اللطيف الحليم الرؤوف العفو المؤمن النصير المجيب المغيث القريب السريع الكريم ذو الإكرام ذو الطول. رب اكسني من جمال بديع الأنوار الجمالية ما يدهش أبواب الذرات الكونية، فتتوجه إلي حقائق المكونات توجه المحبة الذاتية الجاذبة إلى شهود مطلق الجمال الذي لا يضار قبح ولا يقطع عنه إيلام، واجعلني مرحوما من كل رحم بحكم العطف الحبي الذي لا يشوبه انتقام ولا ينقصه غضب ولا يقطع مدده سبب، وتولى ذلك بحكم أبدية وارثيتك إلى غير نهاية لا تقطعها غاية. يا رحيم هو الرحيم، رباه غوثاه يا خفيا لا يظهر، يا ظاهرا لا يخفى. لطفت أسرار وجودك الأعلى فترى في كل موجود، وعلت أنوار ظهورك الأقدس فبدت في كل مشهود، وأنت الحليم المنان بالرأفة والعفو السريع بالمغفرة مؤمن الخائفين نصير المستغيثين القريب بمحو جهات القرب والبعد عن عيون العارفين. يا كريم يا كريم يا ذا الطول والإكرام، سلام قولا من رب رحيم، والحمد لله رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو الجميل الرحمن الرحيم، اللطيف الحليم الرؤوف العفو المؤمن النصير المجيب المغيث القريب السريع الكريم ذو الإكرام ذو الطول. رب اكسني من جمال بديع الأنوار الجمالية ما يدهش أبواب الذرات الكونية، فتتوجه إلي حقائق المكونات توجه
توجه المحبة الذاتية الجاذبة إلى شهود مطلق الجمال الذي لا يضار قبح ولا يقطع عنه إيلام، واجعلني مرحوما من كل رحم بحكم العطف الحبي الذي لا يشوبه انتقام ولا ينقصه غضب ولا يقطع مدده سبب، وتولى ذلك بحكم أبدية وارثيتك إلى غير نهاية لا تقطعها غاية. يا رحيم هو الرحيم، رباه غوثاه، يا خفيا لا يظهر، يا ظاهرا لا يخفى. لطفت أسرار وجودك الأعلى فترى في كل موجود، وعلت أنوار ظهورك الأقدس فبدت في كل مشهود، وأنت الحليم المنان بالرأفة والعفو السريع بالمغفرة مؤمن الخائفين نصير المستغيثين القريب بمحو جهات القرب والبعد عن عيون العارفين. يا كريم يا كريم يا ذا الطول والإكرام، سلام قولا من رب رحيم، والحمد لله رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو الجميل الرحمن الرحيم، اللطيف الحليم الرؤوف العفو المؤمن النصير المجيب المغيث، القريب السريع الكريم ذو الإكرام ذو الطول. رب اكسني من جمال بديع الأنوار الجمالية ما يدهش أبواب الذرات الكونية، فتتوجه إلي حقائق المكونات توجه المحبة الذاتية الجاذبة إلى شهود مطلق الجمال الذي لا يضار قبح ولا يقطع عنه إيلام، واجعلني مرحوما من كل رحم بحكم العطف الحبي الذي لا يشوبه انتقام ولا ينقصه غضب ولا يقطع مدده سبب، وتولى ذلك بحكم أبدية وارثيتك إلى غير نهاية لا تقطعها غاية. يا رحيم هو الرحيم، رباه غوثاه،
يخفاه يا خفيا لا يظهر يا ظاهرا لا يخفى لطفت أسرار وجودك الأعلى فترى في كل موجود وعلت أنوار ظهورك الأقدس فبدت في كل مشهود وأنت الحليم المنان بالرأفة والعفو السريع بالمغفرة مؤمن الخائفين نصير المستغيثين القريب بمحو جهات القرب والبعد عن عيون العارفين يا كريم يا كريم يا ذا الطول والإكرام سلام قولا من رب رحيم والحمد لله رب العالمين.